الله يبارك عليه. واش راك خدمت لنا هكذا عليه؟ هذا شلال هذا. هذا شلاله. Cascade. بنيت له، خدمت له، درت له الاخر وكاع. كلش، ركبنا la lame هذا. بومبا تجي لهنايا. بومبا ثما تجي. بومبا ما بغيناش نديروها لهنايا. اه، انت يقعد ما درتها ال bassin. وحدها. يقعد صافي. صافي. تسمى الماء يفوت منها تاع. يفوت منا ويعاود يطلع ويعاود يولي. يعاود يطلع ويمشي مع يروح. la lame. ما شاء الله. باش شلال. نركبوا له القش تاعو، نبعث لك فيديو كيفاش. ما شاء الله ما شاء الله يبارك في la terrasse، رانا في la terrasse. Coupe 45. كاع coupe 45، الله يبارك، 45. هاي الخدمة، ها العمل الجميل، ها العمل 45. منا عندنا هذه هنايا، هذه قاعدة من بعد كاينه. هذه قاعدة. قاعدة تاع خليجيين. ايوا. وشوية من هي. ايوا، من هي عندنا تاع الورد. تاع الورد منها هذه. مازال. هنايا هذه ديرها من بعد ال faïence. من بعد تتسبغ. هذا هو ال faïence اللي درتو. ايه، من الداخل من بعد تتسبغ بالسيكا. عندنا هذا ال tuyau، شايف ال tuyau هذا؟ ايه. هذا ال tuyau راه كامل تصغاد عندهم جيريه. ايه. هذا تاع ال drainage باه ما يخسرش الحيوط، l'humidité وكذا. هذا من بعد هذا شغل نكوبيو هاك هاك شراطي شراطي معايا، الماء الزيادة تاع التراب يفوت في هذاك في ال tuyau. Tuyau تسمى ال tuyau هذاك تشلطو. نشلطو، ايوا. ايه، ما شاء الله. الماء الزايد تاع التراب هذا تاع الفصل من بعد يروح. اسمعوا خاوتنا، استفيدوا من خونا علي. Après نديروا له السيكا في السيكا. باش ما يخسرناش البنيان. اي والله، ما شاء الله، هاوليك ما شاء الله. هذوك حراقه ولا وشنو هذو؟ هذوك مهربين. في الرياض هذا مش رايح. ما شاء الله. الله يبارك.